قارئة الأشجان، ستشرق من دروب الهمس ذكرى، زنابق عانقت شجنا وعطرا، تضيء على المدائن دون شمس، وفي عتم العيون تصير بدرا. أقامت في فؤادي نصف ومض، فكيف إذا أقامت فيه عمرا؟ رأيتك عند ناصية الأماني تعيدين الحروف لألف ذكرى. يظن القلب بالعشاق خيرا، يظن القلب بالعشاق خيرا، ولكن العيون تظن شرا. وما من عاشق يرديه سهم سوى من حاسد يرميه غدرا. سلوا بالأمس عن قيس وليلى، وقوموا فانظروا في أمر جفرى. أقيم عزاؤهم في كل حرف، ونادى حاسد العشاق بشرى. إذا ما غاب صب عن حبيب، إذا ما غاب صب عن حبيب تصوف واشترى بؤسا ومهرا، يجوب مدائن الأحزان ليلا ويتلو سورة الأشجان فجرا. أنا يا أنت في عينيك جمري، وفي عيني زدت الجمر جمرا. وكنت إذا تأبطني فراق وأوثقني مع الأشواق قهرا، وأجلسني بمقهى الدمع حتى أذاب حشاشتي واجتاح صدرا، تذكرت المناديل اللواتي كتبن من الشفاه الحمر شعرا. ورحت أقول للذكرى تعالي، وصب الدمع يا تحنان نهرا. وكنت أعد ألوان احتضاري، وأحفر من حروف اليأس قبرا، وأعزف كل ألحان المنايا لعل مواجد العشاق تبرا. وأفترش الحنين أمام ظلي، وأبتاع الندى الرقراق جهرا. فما كل الحنين يعيد طيفا، وما كل الوداع يجيء مرا. إذا ما كان آخره ابتساما، وجاء الوعد في مرات أخرى.